Wide، ultra wide. شباب، شنو رايكم؟ يا اي وحدة احسن، هسه ولا قبل؟ اتوقع الشات واقف عندي. اليوتيوب لوين؟ لا، انت هنا. صديقي، انت وين ساكن حاليا في اسطنبول؟ ابراهيم، انا جيت من اول البث، هسه هاي الاكواد كلها انا اخذتها، ما شاء الله عليك، مبروك. اسمي احمد. والنعم والله يا احمد. اي هاي حلوة. Okay، هسه اشتغلت شات. مو دا اقول لانه ما كانت على الواسعة جدا الكاميرا، هسه صارت كلش واسعة بحيث كل شي بين تقريبا. خلينا نشوف كيف كان يومكم، شنو سويتوا نشاطات، شنو الفعاليات اللي سويتوها من الأمس إلى الآن.